واحد السلام عليكم اخوتي المشاهدين. هذا النهار هدايا في هذا الفيديو خاي غيصاوب معكم واحد الحاجة ما يزعموا عليها الا زعيميه، واحد الحاجة باقي ما شفتوهاش حتى شي واحد في الفيسبوك ما صوبها معكم. ويلاه تكتشفوا شنو هي هاد الحاجة مع هذا الجو اخوتي، ومع هذا البرد وهذا الشتاء راها مطلوبه. اول حاجة مشينا للرحى ديالنا اللي اش بنقول لكم مخسره شوية، ولكن مع ذلك قاضيه الغرض. دائما الصفة طالعه على الزعف في راسها، ديما مخسره، ديما كاعيه. المهم اخوتي كما كتشوفوا هذيك تما الجلبان. الجلبان اخوتي وصل الثمن ديالها حاليا 25 درهم، حيتاش دابا وقت الزريعه ديالها. هذه الجلبان الزرقاء ولا الصفراء ولا شنو هذه؟ هذه الجلبان تتشرد يقولوا لها الناس الشماليين. هذه اخوتي اول مرة بنعدلوا بها البيصار. انا بصراحة عمري ما كلتها، وشفت وكاين شي ناس قالوا لي كيعدلوا بها البيصار، وملي زرعنا شاطرنا ديك الكيلو هذاك وقلنا راه.